عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ما تنسوناش اللايك والشير ودعوة حلوة من قلبكم كده، والاشتراك في القناة عشان تكبر بوجودكم. النهاردة أول يوم مدارس لأولادنا، ربنا يجعلها سنة سعيدة عليهم ميسرة، أمورهم ييسر لهم كل شيء خاص بالتعليم كده يا رب. المهم احنا كده بدأنا شغلنا أذكار الصباح، وبدأنا خلاص كده اللبس. الحمد لله كل واحد خلاص بدأ يكبر ويعتمد على نفسه في اللبس. أول ربنا يوم يبارك فيهم المدرسة. ويحميهم يا رب، ويبارك لكم انتوا كمان في يلا أولادكم. دفتر. يلا بينا بقى نمشي نروح على المدرسة. خلصت لبس. لا يا جماعة ماما يلا دفتري أنا هشتكي انت كمان. دي أحطه هنا. ما خدتش اللانش بوكس بتاعها. لا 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 شوف اللانش بوكس. صح؟ سامعان يا يوسف؟ لا محدش. لا تاخدوا التليفونات تلعبوا بقى قبل ما تناموا، ولا تناموا الساعة 12. النوم الساعة كام؟ الساعة 1. النوم الساعة كام؟ 1. سلامة يا بطل. خلي بالك من نفسك يا مان. هقول لهم بتاع القرآن مش لسه ما تقدرش الطريق هناك، لازم تيجي تلفنا وتمشي من عند الاستراط. يلا الاستراط فتح كده. كل يوم أول يوم مدرسة إن شاء الله. الحمام كاتبه ما شاء الله. بسم الله. حد يمسكه ولا إيه؟ صح؟ نروح فوق وناكل على طول. نسينا بس الحاجات الحلوة دي. يوسف أنا بروح من المدرسة. ما قالش المدرس وعينك وسط راسك يا يوسف. المدرسة تقول لك اكتب لي يا يوسف. شوف يا صفية جنى، خلي بالك من نفسك، دي داخلة مرحلة تانية صح؟ بس هنا أول يوم في المدرسة. مش عارفة هنا في صحافة وصوروا. لا الفيورا المايسترا شو سيب اللي يسمع بريغو. هنا تحت سنة أولى وثانية وثالثة ورابعة وخمسة هنا فوق، وهنا في الستة في أولى إعدادي، بس أولى إعدادي هتدخل الساعة 9. وفي شغل هنا في المدرسة ده بتاع الإعدادي بس لسه بظبطوا فيها.
هنا الصحافة بتصور علشان خاطر المدرسة أول يوم النهاردة. فرحة الأولاد بأول يوم دي ما تتوصفش. Servizi sono partiti, chiaramente capiamo che può mettere in difficoltà tante famiglie, per questo stiamo lavorando affinché dal prossimo anno questo non succeda. Secondo il sovrintendente scolastico di lingua italiana Vincenzo Bulotta, a vincere è l'inclusione. Le scuole tedesche hanno il 3% di studenti stranieri, quelle italiane 22.000 studenti, quindi qua. Stamattina hai fatto fatica a svegliarti? Meglio le vacanze o meglio la scuola? Le vacanze. Come è stata questa mattina a svegliarti? Brutto, molto brutto. Però si incontrano gli amici, anche se l'ho visto più tutta l'estate praticamente. Per cui niente, non ci sono bonus, però va bene. E come è stato svegliarsi questa mattina? Bene. Però un po' mi mancava la mancanza di... Se molto più che gli adulti sanno che possono confidarsi ai militari vigilano. Cioè di Bolzano l'Arma dei Carabinieri sarà presente con delle pattuglie per garantire una ripresa in serenità dell'anno scolastico, con pattuglie piedate o automontate che gravitano nei pressi degli istituti, prendono contatto con dirigenti scolastici e alunni per verificare che non vi siano problematiche o turbative alla ripresa dell'anno scolastico. Bambini felici ma anche nonni vigili. Il primo giorno è sempre entusiasmante perché noi torniamo a fare. كده الفيديو بتاعنا خلص، وده كان آخر يومنا. قولوا لي بقى في الكومنتات مين المدارس فتحت عنده لو هو هنا في إيطاليا أو أي دولة تانية، ومين اللي لسه بدري على المدارس عما تفتح عنده. ربنا يوفق كل أولادنا جميعا، ويسر لهم حالهم يا رب. سلام.